اخوان السلام عليكم. كنتمنى تكونوا ارتحتوا شويه من مورا الاكزامان. ان شاء الله غادي نشوفوا لا كوريكسيون ديال الاكزامان ديال لا فان دو فورماسيون في لا فورس دو فونت سو لا دوموند ديال شي حد من ستاجير شحال من اتيديون هي سور انترنت. داكوغ نشوفوا اليوم التصحيح ديالهم سوا في لا فاريونت 1 سوا في لا فاريونت 2 ديال لا فورس دو فونت. داكوغ نبداو بلا سانتيز نيميرو 1. هذا هو الامتحان اللي كان عندكم. الوغ كان عندنا لا فورس دو فونت كانت في ماناجمنت دو لا فورس دو فونت كانت في لو دوسي نيميرو 6 وعليها 25 بوان، وكما كنت كنقول من هاد 25 بوان كان ساهل باش تجيبوها. وليكزامان ديال هاد العام 2018 سيتي على بورتي، والناس اللي حضروا معايا في لي سيونس ديالي قبل والناس اللي حضروا معايا في لي سيونس اللي زدنا دو راتراباج و لي سيونس دو ريفيزيون اللي كنا درنا راه استافدوا مزيان. وداكشي اللي كنا خدمنا بيه هو اللي تحط والدراري تبارك الله راه كاين اللي خدم مزيان. انا شفت الوراقي ديال الدراري كاين اللي خدم مزيان وجابوا مزيان او نيفو ديال لا فورس دو فونت. الوغ نمشيو لو دوسي نيميرو 6 نشوفو لي كيسيون مزيان. فوالا ندير واحد شويه ان بو داناليز بالنسبه لهاد ليكزارسيس اللي عندنا. Donc la société Tessoltan compte évaluer les performances de sa force de vente dans différentes zones où elle est présentée. Elle vous remet les données suivantes. Ça veut dire l'exercice attaque un tableau de données. D'accord. Puis moi quand vous comme plutôt avant que je n'ai la préparation de chiffre, quand vous comme une fois attaque le tableau des données, ça veut dire là attaque un si حاجه باش تخرج انا فلوس باش تخرج الثمن ديالك. Alors vous devez toujours faire attention les énoncés ديالكم. إذا نعطيك لو طابلو شنو فيه لي كاتيجوري كليون selon A, B, C, D et E. إذا عندي واحد les clients se sont classés selon des catégories ou bien ce qu'on appelle la segmentation clientèle. Alors نعطيك le nombre de clients et prospects. إذا نجمع لك les prospects مع les clients ديال l'entreprise. إذا نعطيك le nombre ديالهم. نعطيك أن la catégorie A la fréquence de visite il s'intéresse surtout les visites clientèle. Et dans la question la taille de la force de vente. D'accord, la taille de la force de vente ainsi que c'est relatif les visites. D'accord, mais non pas relatif le coût, mais n'est pas relatif mais il est relatif surtout les visites les clients avec le commercial bien avec le vendeur. Alors la catégorie le client à fort potentiel, ça veut dire la catégorie A, elle a fait des clients qui sont potentiels ou chiffre d'affaires important visités chaque semaine. هادو des clients qui دخلوا فلوس l'entreprise ou اللي كنديروا لهم des visites مرة كل سيمانة. La catégorie B, clients à potentiel moyen قل من A وكنديروا لهم une visite كل جوج ديال السيمانات 15 jours ولا 2 semaines. une visite كل جوج سيمانات. إذا الأولى كنديرو فيزيت كل سيمانة والثانية فيزيت كل 2 semaines. لا كاتيجوري سي هي بتي كليون فيزيتا tous les 2 mois. إذا كل 2 mois عندي اون فيزيت لكل كليان من هادو. إذا كل كليان من هادو كندير أنا اون فيزيت شاك 2 mois. داكوغ شاك 2 mois كل شهرين كندير فيزيت وحدة. دي اوتر كليون فيزيتا tous les trimestres. ça veut dire trimestre كل 3 شهور. إذا كل 3 شهور في لا كاتيجوري دي كندير اون visite. عاد E 84 بروسبي فيزيتي اون فوا دون لاني. اذا E كنمشي خطره وحده في العام. داكوغ. عاد عطيك اوتر دوني قالك لي شارج ريلاتيف على جيستيون دو لا فورس دو فونت. اذا هنا اوتوماتيكمون ما غتلقى اسئله لي ريلاتيف سوا لو سالير. داكوغ ضروري غيهضر معاك على لو سالير، عاد غيهضر معاك على لو كو. داكوغ هادشي شرحناه درنا ان كاين عندنا لو سالير او بيان لا ريمونيراسيون داكشي اللي كيشد لو فوندور كيتخلص عليه. كاين عندنا لو كو. داكوغ كاين عندي لو كو ديالو. اذا نشوفوا لي دوني. ها قالك كل سالاري عنده ان سالير فيكس مونسيوال دو فوندور. شنو هو فيكس؟ عنده 5000 درهم avec une commission de 2% du chiffre d'affaires annuel hors taxe réalisé. اذا كل chiffre d'affaires جابو كياخذ عليه 2%. La rémunération mensuelle du directeur commercial qui consacre 40% de son temps dans l'encadrement de la force de vente. عنده 16000 درهم ولكن la force qui est consacrée là 40%. إذا خصو حتى هو يتخلص عليها. La rémunération mensuelle de 2 chefs de vente 13000 dirhams chacun. إذا عندنا 2 chefs de vente
كل واحد في تخيل كياخد 13000. هاد عندي لي شارج سوسيال ريبريزونطون 20% دي سالير، زائد لي شارج سوسيال كي شحال كيديروا 20% من لو سالير. Alors les frais de vie, hébergement, restauration et téléphone sont à l'ordre de 200 dirhams par jour de visite. كي ما يخرج في لا فيزيت عنده 200 درهم اللي كي مثلا دي restaurations, des téléphones, des déplacements. Chaque vendeur réalise annuellement un chiffre d'affaires hors taxe de 2 500 000. Et d'un coup, là, vendeur, mais alors, chaque dire 2 500 000 dirhams. Je prends la question numéro 1. La question numéro 1, qu'est-ce qu'un test d'aptitude utilisé dans la sélection des vendeurs? 3 points. Il y a des questions de cours. Alors, la question de cours, toujours, plutôt, la liberté pour que nous voyons comment il a instruit son cours, comment il l'a compris. Alors, nous voyons la réponse à la question là. Nous le test d'aptitude. Alors, les tests d'aptitude, ils mesurent les connaissances des gens dans un domaine spécifique. Les connaissances ou bien les compétences, soit les connaissances ça veut dire que les اكتسبوهم المكتسبات soit les compétences القدرات ديالهم dans un domaine spécifique. مثلا بغيت نكروتي واحد في لافونت خص يكون عنده لي تكنيك ديال ان فوندور ou bien ديال ان كوميرسيال. بغيت ناخذ مثلا ان شيميست خص يكون عنده لي تكنيك ديال ان شيميست. داكوغ اذا هما كيميزورو، ولكن حنا بويسكو كنهضروا على ان فوندور خص يكون عنده لي تكنيك دو فونت. داكوغ Ces tests sont beaucoup utilisés pour des métiers qui comportent des aspects techniques. إذا هنا كنهضروا على لا فونت إلا وكنهضروا على l'aspect technique. l'aspect technique عندنا شنو هو لا فونت. D'accord, l'essentiel que أنهم pour إذا قالك pourquoi إذا pour avoir des aspects techniques. Au niveau des ventes, il évalue généralement des habilités comme prospecter ou conclure les opportunités. هادو هما les tests اللي كيديروا au niveau de la vente, soit au niveau de la prospection, soit au niveau des opportunités. Alors parmi les tests les plus connus, les انا من عندي d'accord pour bien savoir شي الناس اللي كيبغيو يقلبوا غيلقاو ان كاينين بزاف ديال لي تيست d'aptitude. منهم le plus connu هو هذا c'est le test d'aptitude commerciale. d'accord هذا c'est le plus connu. هذا علاش لو بلو كونو لانه مستعمل بزاف ديال الدول بزاف ديال البلدان كيتسمى لو تيست داتيتود كوميرسيال، وعليه كيدار لونتروتيان دومبوش و بيان لونتروتيان ديال الريكروتمون كيدار على هاد لو تيست هذا على هاد لا باز بور ريكروتي لي كوميرسيو و بيان لي فوندور. داكوغ اذا هذه سيتاي لا بروميير كيسيون. La deuxième question, que l'entreprise doit-elle consacrer le même effort de visite à tous les clients? Justifiez votre réponse. Alors, أنا شنو عندي في لا سيتوياسيون ديالي؟ عندي des clients qui sont sous forme de catégories. d'accord عندي A, عندي B, عندي C, عندي D, عندي E. Une question باش تجاوب نتا على هاد لا كيسيون خصك اش تقول واش ان كليون في لا كاتيجوري E بحالو بحال كليون في لا كاتيجوري A. واش داكشي اللي كيدخل ليا انا كليون في لا كاتيجوري A هو اللي كيدخل ليا كليون في لا كاتيجوري E؟ بطبيعة الحال لا. علاش؟ لان هنا قال لك سي ان كليون ا فور بوتونسييل صافي كيدير معايا ان شيفر دافير وهذا ما كيدير معايا والو. اذا ليفور اللي غادي جو في كونساكري بور لا كاتيجوري A ماشي هو ليفور كو جو في كونساكري بور لا كاتيجوري E. اذا لا ريبونس على هاد لا كيسيون سي نو. داكوغ سي نو. فوالا vu que chaque catégorie de clients nécessite un effort selon le besoin, leur fréquence ainsi que leur demande et commande. إذا كل كليان كيدير معايا une demande كيدير معايا des commandes. واحد كيشيفري معايا كيدير معايا كوموند ديال 7 الخطرات في الشهر ولا 10 الخطرات ماشي هو اللي كيدير معايا مرة في العام ولا مرة في 6 شهور. داكوغ الوغ كاينة une grande différence. D'accord. C'était la première question. La deuxième, c'était justement 7 points gratuits. Gratuite, c'était justement des questions de cours. Je vois la question 3. Calculer le nombre total annuel des visites clients. Travailler sur la base de 52 semaines. Et dans un an, avec le calcul d'hier, 52 semaines. De l'histoire d'hier, selon la base de 52 semaines. Alors, كنرجع باش ندير الحساب ديالي
شنو غادي ندير؟ غنحط لي كاتيجوري سافو غنعاود لي دوني ديالي. اذا كل كاتيجوري غنحسب لها لو نومبر دو فيزيت ديالها. اذا اش عندي؟ عندي ا، عندي بي، عندي سي جوسكا او. اذا ا فيها 24 كليون، بي فيها 40 كليون، سي 53 كليون، دي سي 120 كليون، وعاد او سي 84 كليون. الوغ لا فريكونس شنو عندي؟ فريكونس باش كنحسبوها كنرجع لي دوني ديالي. فوالا لو طابلو دي دوني. الوغ واش عندي؟ لا كاتيجوري ا نحسب لا فريكونس ديالها. اذا عندي كليون ا فور بوتونسييل او ا شيفر دافير امبورطون فيزيتي chaque semaine. وشحال لا باز اللي عطاني سو لا باز ديال 52 سيمين. كندير اون فيزيت شاك سيمين. شحال من فيزيت عندي؟ 54. هاي داكوغ 52 بلوتو داكوغ، حيت عندي 52 سيمين، عندي مره كل سيمانه كتعطيني 52. اذا لا فريكونس ديالي مشات على 52 فيزيت في العام ديال كل كليون. دابا باقي ما حسبتش، انا كنحسبها لي فريكونس ديال كل واحد داكوغ. كاتيجوري بي شنو عندي؟ عندي كليون ا بوتونسييل مويان فيزيتي تو لي 15 جور، مره كل جوج ديال السيمانات. غنشد 52 داكوغ، شحال فيها من سيمانه؟ نقسمها على جوج، اذا كيدير مره كل 15 يوم. اذا النص ديال الاولى الا قسمتي 52 على 2 غتعطيك 26 داكوغ. نشوفوا لوطخ كاتيجوري. قال لك بتي كليون فيزيتي تو لي 2 موا. شحال من موا عندي في العام؟ عندي 12 داكوغ. اذا كل واحد كان فيزيتي كل 2 موا. شحال من 2 موا كاينه في العام؟ كاينه 6 ديال لي 2 موا، 6 2 موا اللي كاينه في العام. اذا عندي 6 ديال لي فيزيت بور شاك كليون. نمشي لا كاتيجوري دي. كاتيجوري دي فاوتر كليون فيزيتي تو لي تريمستر. تريمستر شحال من تريمستر عندي في العام؟ عندي 4 داكوغ، عندي 4. ها هي عاد كتبقى لي لا كاتيجوري او، عندك فيزيتي اون فوا دون لاني. اذا عندي وحده. توتال اش غادي ندير؟ غنشد 52 فوا 24 غتعطيني 1248. 40 فوا 26 صافي 1040. 53 فوا 6 كتعطيني 318. و 120 فوا 4 كتعطيني 480. و 84 فوا 1 صافي 84. لا جمعتي التوتال غتعطيك 3170 3170 فيزيت اللي كدار في العام بالنسبه للدوني اللي عطاونا. هذه لا كيسيون نيميرو 3. نشوفوا لا كيسيون نيميرو 4. قال لك لونتربريز لا عندي 2 باردون 4. قال لك déterminer la taille optimale de la force de vente sachant que هنا نحسبوا la taille optimale de la force de vente sachant que les commerciaux bénéficient chaque année de 5 semaines de congés payés, 2 semaines de formation, une semaine de participation au salon national des NGIC. اذا هنا شنو هو؟ عطاك البوان الاول خصنا نحيد هاد لي سيمان اللي كيعطيوهم او كونجي لان ما كيدخلوش ليا في لا بروسبكسيون، ما كيدخلوش ليا في لي فيزيت. اذا خصني نحيدهم مناش من لا باز ديال 52 سيمان داكوغ. اذا غندير باش نعرف لي سيمان اللي بقاو ليا غندير 52 موان 5 موان 2 موان 1. اذا 5 زائد 2 7 8. 8 غنقصها 52 غنقص منها 8 غتعطيني بقات ليا 44 سيمانه 44 سيمان. تبع معايا عندي 44 سيمان اللي بقات ليا من هاد البوان الاول. البوان الثاني الترافاي دو لاندي او فوندغودي شحال كيخدم في السيمانه؟ من هاديك 44 كل سيمانه كيخدم 5 ايام. لو لاندي اي كونساكري او ترافاي ادمينستراتيف. تحيدات من 5 ايام، تحيد نهار ديال الترافاي ادمينستراتيف. شحال بقى ليا؟ 4 ايام. chaque commercial réalise 3 visites par jour. كل كوميرسيال كيخدم ليا من هذيك 4 ايام كيدير 3 ديال لي فيزيت بار جور داكوغ. اذا نحسب نرجعوا له الطابلو ديالنا. هاي لو نومبر دو سيمان اش عندي؟ عندي 52 غنقص منها 5 ونقص منها 2 ونقص منها 1 غتبقى ليا 44 سيمان. هاي عندي 44 سيمان مزيان. عندي الثانيه نومبر دو فيزيت اش قلنا؟
ان كل سيمانه كيخدم فيها 5 ايام. لاندي كونساكري بور الترافاي ادمينستراتيف بقات لينا 4 ايام. اذا شد هاد 44 سيمانه مضروبه في 4 ايام ها هي عطاتني 176 نهار اللي كيخدم في العام. داكوغ ها هي. اذا عاد عندي لو نومبر دو فيزيت شحال؟ هاد 176 نهار اللي كنخلي لقينا حنا نضربوها فاش؟ كل واحد كيدير لينا 3 ديال لي فيزيت في النهار. اذا 176 في 3 عطاتني انهم كيديروا كل كوميرسيال كيدير 528 فيزيت. اذا لا تاي توتال دو لا فورس دو فونت داكوغ لا تاي توتال ديال لا فورس دو فونت وكنركز عليها. انا غندير ليها سوليني. غادي نشد 3170 منين جاتني ديك 3170 من لو نومبر توتال داكوغ اللي عندي هنا او نيفو ديال الطابلو. هاي داكوغ الطابلو الاول لا كيسيون نيميرو 3 يعني ان التوتال ديال لي فيزيت اللي كيداروا في العام 3170. انا شحال لقيت؟ لقيت كل كوميرسيال شحال كيدير في العام حيت حيدت هذوك لي جور دو كونجي وحيد داكشي لقيتهم انهم كيديروا 528 فيزيت. هاي 528 فيزيت. اذا اش غادي نشد 3170 التوتال ديال لي فيزيت اللي كيداروا في العام داكوغ وغنقسمها على 528 فيزيت اللي غيالمون كدار. شحال خصني من فوندور؟ خاصني 6 ديال لي فوندور. الوغ فاش كيخصني 6 ديال لي فوندور لو نومبر دو فيزيت بوتونسييل توتال شنو هو؟ هو 528 في 6. سافيدير اللي غيدار ليا بغي شنو هو 528 فيزيت سافيدير غيالمون كاينه مضروبه في 6 ديال لي فوندور غتعطيك 3168. داكوغ 3168. هذه لا كاستيون نيميرو 4. داكوغ عاد عندي كاستيون نيميرو 5 قال كالكولي لو كو جلوبال انويل دو لا فورس دو فون. اذا نعرفوا شحال خسرنا حنا في لا فورس دو فون ديالنا. داكوغ اذا شنو عندي لي سالير دي فوندور. نرجعوا لي دوني اللي كيكونوا عندي الفوق نضرب لي سالير داكوغ حيت قال لي هو حسب لو كو. داكوغ اذا عندي لو سالير فيكس شحال عندي 5000 درهم. هاي داكوغ عندي 5000 درهم في 12 فاش في 6 ديال لي فوندور. اذا انا شحال من فوندور عندي 6 هي اللي خرجنا دابا في لا كيسيون نيميرو 4. اذا عندي 6 ديال لي فوندور كل فوندور عنده ان سالير فيكس دو 5000 درهم مضروبه في 12 شهر في العام اللي عطاتني لو توتال ديال 360000 درهم. كوميسيون كل فوندور هاي rémunération mensuelle هادي 40 بلاتي commission. Voilà, une commission de 2% du chiffre d'affaires hors taxe. إذا شحال كيشيفري هو هاي 2,500,000. إذا كتشد 2,500,000 كتضربها في 2% bien 0,02 fois 6 فوندور شحال كيعطيك 300,000. هذا الكوميسيون. داكوغ إذا هنا حسبنا الكوميسيون. الديريكتور مالو اش قلنا عليه عنده 16,000 درهم. il consacre 40% من لو طرافاي ديالو لا فورس دو فونت. اذا خصنا نعطيو داكشي ديالو حقه. ساوي من هذيك 16,000 غنضربوها في 12 وغنضربوها في 40% هي 0,4 غتعطيك 16,800. لي دو شاف دو فونت شحال كنعطيوهم؟ كنعطيوهم كل واحد فيهم 13,000 كنضربوها في 12 داكوغ وكنضربوها في جوج حيت عندنا دو شاف دو فونت كيعطيك 312,000. لي شارج سوسيال وصلنا لي شارج سوسيال. شارج سوسيال علاش كيمشي واش درنا 360,000 هو لو سالير فيكس ديال لي فوندور زدنا عليهم لي كوميسيون هادشي درناه في لي ريفيزيون كنزيدو عليهم لي كوميسيون اللي كدارو كيعطيني لو سالير بروت. داكوغ كيما كنمشي على لو سالير بروت بلس 76,800. اذا حتى هو كياخد عليهم لي شارج سوسيال حتى هو هاد لو ديريكتور دو فونت. وهاد عندي
لي شيف دو فون 13000 هو ما فرقاش ليه، اذا خديتها انا مجموعه، اذا فوا 0.2 غنجمع هادشي كامل وغنضربو فاش 20%، لان لي شارج سوسيال سيليف ا 20% مناش من لو سالير بروت. داكوغ، السالير دو باز عندك السالير بروت. عاد لي فخي دو في سافو في لي كوميرسيو اللي كيديروا لينا، هادشي كنهضر على لي كوميرسيو اللي كيديروا لينا دي فيزيت، عنده 200 درهم. شحال من فيزيت كيدير 176 فيزيت، داكوغ، مضروبه في 6 ديال لي فوندور، داكوغ، مضروبه في 6 ديال لي فوندور غادي تعطيك 211200، داكوغ. ها هي. اذا الا حسبتي توتال، جمعتي هادي 211000 مع 209760 مع 312 مع 300000 مع 16800، جمعت هادشي كامل غيعطيك 1,469,760. اذا انت لو كو توتال خاصك تلقاه كيساوي لك هادشي. هذا هو لو كو توتال. انا غنديرو بالحمر داكوغ باش يبان ونسطر عليه. هذا هو لو كو توتال، داكوغ. هذا سي لو كو توتال اللي كلفت لينا لا فورس دو فونت في ليكزارسيس ديال سانتيز 1. باقا لنا اون اوتر كيستيون. شوفوا لي كيستيون اللي باقيين. هذه لا كيستيون سيتي لا كيستيون نيميرو 5، داكوغ. قالك 6، قالك déduire les coûts unitaires d'une visite، داكوغ. déduire les coûts unitaires d'une visite. شحال من فيزيت عندي غايالمون فيت؟ حنا كنرجعو هنايا، شحال لقينا؟ 528 فيزيت اللي كيدارو غايالمون في العام، مضروبه في 6 ديال لي فونطات عطاك 3168. مكنمشيش على 3170. 3170 سي جوستومون دي دوني، ولكن غايالمون اللي تقدر دار غايالمون في العام هي 3168. اذا خصك تلقى لو كو توتال وغادي تقسمو على 3168، غتلقى هذا الرقم هو اللي كيعطيك لو كو توتال دي لو كو موين بلوتو، ديزولي، لو كو موين دي فيزيت هو هذا. اذا كل فوندور كيكلف ليا، كل فيزيت كتكلف ليا بلوتو 463.93 درهم، داكوغ. هذا هو لو كو ديالها، داكوغ. شوفوا لوطخ كيستيون اللي هي ساهله شويه. Donc citer les différents prospects auxquels un vendeur peut s'adresser. Les prospects les كاينين réellement plutôt. هنا ما درتش la question numéro 7. Qui les clients qui faisaient partie du portefeuille client. Les clients par visite aléatoire. Ça veut dire que ainsi de suite. Là, d'autres propositions à intégrer. Les questions à choix. D'accord. N'oubliez pas d'aimer, de s'abonner et ainsi de suivre les vidéos. Ramazilin la synthèse numéro 2. L'autre vidéo est à l'heure. كنتمنى نكون جاوبتكم وكنتمنى تكونوا جاوبتوا مزيان au niveau de votre examen de fin de formation. Merci à vous et bonne chance.